السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد على قناة الفيس. النهاردة شرحنا هيكون في يونتي وازاي تعمل ميوت للصوت او تعمل خيار اللي هو تقفل او تفتح الصوت بدون اكواد او بدون برمجة يعني. الطريقة النهاردة سهلة جدا. هتعمل كانفاس او اللي هو اليو ال ال. بعد ما تعمل كانفاس هتعمل توجلو اللي هو تدوس كليك يمين يو ال توجلو وتسميها زي ما انت عاوز تسميها. لو عاوز تسيبها كده براحتك. هتيجي هنا هتمسح دي وهتسيب وهتمسح دي برضو وهتسيب الباك جراوند دي بس. طبعا انت محتاج تكبر الباك جراوند لان هي تبقى صغيرة جدا زي ما انتم شايفين بتكبر تحت هنا. وعاوزين مثلا نحط الصوت في الحتة دي نخليه على الشمال ونغير بقى الباك جراوند. انت بقى تجهز الصورة وتحطها بدل الصورة دي بدل الباك جراوند. على سبيل المثال الصورة دي كده احنا عملنا اول خطوة. تاني خطوة تعمل جيم اوبجكت فاضي تسميه زي ما انت عاوز بقى. ممكن اسميه انا ميوزك. شوف انت عاوز تسميه ايه. وهتحط اوديو سورس وهتحط الموسيقى اللي انت عاوز تحطها. انا فين انا اخترت الموسيقى وحطيتها زي ما انتم شايفين كده. ازاي بقى نربط الموسيقى دي بالزرار ده اللي احنا عملناه اللي هو بتاع الميوت او التشغيل. ميوت او يعني الفتح او القفل يعني قفل الصوت او فتحه. هتعمل ايه؟ هتروح على توجلو هتضيف هنا واحدة وهتيجي على ميوزك وتحطها هنا وهتروح على اوديو سورس وتعمل ميوت. تعال نجرب كده. طبعا الدرس النهارده سهل جدا مفيهوش اي مشاكل. زي ما انتم شايفين دوسنا على الزرار ده قفل الصوت. عايزين نفتح صوت تاني زي ما انتم شايفين كده. يبقى احنا خلصنا